Donc, de la conductivité électrique dans un semi-conducteur. ما عرفتش شنو كيما يتقال هنا الباسرا ولا مون فالونس. كندوز دو نيسان الموديل درود كي اوكي دونك هادشي كامل سيجما. وقال هادشي كامل شرحتو في الفيديو ديال الموديل ديال الالكترون ليبر. دونك هادشي كامل ديجا شرحتو في الموديل ديال الالكترون ليبر. الفيديو واقع اللي قبل هادو، اللي قبل جوج ديال الفيديوهات قبل هادو مازال ما درت لهم نيميروطاسيون. المهم انا غادي نحاول ندير لهم نيميريهم. دونك كنعرفو بان لا كونديكتيفيتي par les électrons هي n fois la charge des électrons fois la mobilité nue. Donc عندي جوج ديال لي نو، la mobilité ديال les électrons و la mobilité ديال les trous. donc الا بغيت نعرف السيغما توتال في السيمي كوندكتور غتكون هي سيغما ديال les électrons بلس سيغما ديال les trous. دونك كنعوض كل حاجه بقيمتها هنايا. اوكي دونك غادي نديفينيو لو طون دو ريلاكساسيون طو ان و طو بي. غادي نديفينيو لا فيتاس ديال لي ترو. دونك لا فيتاس بالنسبه لي زيليكترون كتكون بروبورسيونيل لو شون الكتريك او، و لو فاكتور ديال البروبورسيوناليتي هو هاد نيو ان هي لا موبيليتي ديال الالكترون. وبالنسبه لا فيتاس ديال لي ترو هي لا موبيليتي ديال لي ترو فوا لو شون الكتريك. دونك هاد ديمونستراسيون ديال نو ديجا درناها في الاول. دونك نيو ان غتلقاها هي او فوا طو فوا على ام ان، و نو بي هي او فوا طو. دونك الا بغيت نعرف لا دونسيتي ديال لو كورون لو سيمي كوندكتور، يعني لا دونسيتي توتال قلنا هي لا دونسيتي بالنسبه لي ترو بلس لا دونسيتي بالنسبه للاخر بالنسبه لي زيليكترون. دونك هاد العلاقه سميتها و بويسك جي. دونك هنايا نطلع هاد الاخر. دونك كنعرفو بان جي هي سيغما او، هذا هو لا لوا دوم. دونك سيغما تكون هي هاد ليكسبرسيون هادي كامله اللي عندي هنا. دونك كنطلعو غير هادو. دونك هادشي رجعو لهنا. اوكي دونك ني ان اوتو. دونك هادشي كامل درناه. ندوزو لابليكاسيون الاولى. دونك نشوفو هاد لابليكاسيون ليكزيرسيس دابليكاسيون. نشوفو الكوفيسيون طومبيراتور. دونك كنعرفو بان لا كونسونطراسيون انترانسيك كيما قلنا لا لوا داكسيون. شنو قلنا لا لوا داكسيون الى عقلتو عليه؟ قلنا ان فوا بي est égal à ان اي au carré. شنو هي ان؟ كنعرفو هي ان سي، و بي هي ان في فوا ليكسبونونسيال موان جي على كي بي تي. دونك الا بغيت نجبد ان اي من هنا غادي ندير هي الغاسين ديال ان سي ان في l'exponentielle moins g à la 2 kBt. Donc هذه l'expression ديال la densité intrinsèque في le semi-conducteur. Donc قالك أول حاجة exprimer la conductivité ديال le semi-conducteur intrinsèque en fonction de B. Donc كما قلت لكم هنايا هي l'expression ديال la conductivité هي EP fois nu P زائد NU nu N. دونك هذه هي l'expression ديال كنعرفو المهم باش تعقلو. قلنا هذا هو لا لوا دوم نيو او، وكنعرفو بان جي هي فيها كتنقسم لجوج ديال لا دونسيتي ديال الالكترون ديال لي زيليكترون بلس جي بي. دونك غادي نعوضو كل حاجه بقيمتها. تجيني نعمل ب او تجيني ان نيو ان بلس نيو بي فوا لو شون الكتريك او. دونك هذه هي جي. دونك سيغما تكون هي او فوا ان نيو ان بلس بي نيو بي. هادي بالنسبه. دونك هنا يمكن لكم تعوضوا ان بقيمتها. دونك كنعرفوا بان ان بوتيت ان لا دونسيتي ديال الالكترون هي ان سي، او نكتبها اون فونكسيون ديال ان اي حيت انا خدام. كنعرفوا بان ان كتساوي بي كتساوي ان اي بالنسبه لان سيمي كوندكتور اللي هو انترانسيك. دونك يمكن لكم تعوضوا هاد ان اللي عندي هنا بان اي حتى هي غادي نعملو بها. دونك غتجيني او ان اي نيو ان بلس نيو بي. دونك غتجيني او فوا بي ياك. دونك سيغما او فوا بي قلنا l'exponentielle moins g على 2 kBt fois la mobilité ديال les électrons fois la mobilité ديال les trous. اوكي دونك هادشي اللي كاين هنايا.
en fonction de PT الكابي دونك هي كاينه داخله en fonction du P دونك هادشي كامل هي اللي درنا دابا. قالك كتحسب السيجما بالنسبه 300 كا دونك هنا دير لي زابليكاسيون نيميريك دونك عطيك او جي عطيك بي عطيك نيو ان عطيك نيو بي. دونك هنا شنو كتلاحظوا بالنسبه للجيرمانيوم هذه ملاحظه بان لا موبيليتي بالنسبه للزيليكترون كتكون كبيره بزاف من تقريبا الدوبل ديال لا موبيليتي بالنسبه لليترو. بالنسبه للسيليسيوم حتى هي كتكون كبر بزاف من هنا تقريبا نص ما بين في الجيرمانيوم كتكون نص بيناتهم. اوكي دونك هذا غير دي زابليكاسيون donne l'expression des coefficients de température du semi-conducteur définis par donc تحسب الديريفي ديال سيغما بارابور على température وتقسم على سيغما غادي تعطيك هاد الكوفيسيون دو température. ومن بعد غادي دير لابليكاسيون نيميريك ديجا عندك سيغما حسبتي سيغما دونك تحسب الديريفي خلاص تلقى واحد العلاقه ما بين حيت درت الديريفي ديال سيغما. هنايا شنو تخرج لي دونك الا درت الديريفي ديال سيغما بارابور ا تي تجيني هي السيغما نيت موان بلاتي درت الديريفي تخرج لي واحد موان او جي على 2 كا بي ياك تخرج لي هاد الكوفيسيون هذا وتخرج لي واحد الان سور تي او كاري. دونك هذا هو الديريفي دونك هادي الديريفي دونك تجيب هاد السيغما لهنا تجيك ان سور سيغما فوا الديريفي ديال سيغما دونك هادي هي ريلاسيون تجيك موان او جي على 2 كا بي 1 sur t au carré. دونك ابليكاسيون نيميريك كطيحو في هاد الكوفيسيون هذا دونك هنا تي تبدل لكم او جي غادي تبدل على حساب السيمي كونديكتور باش خدامين. لاكو هنا يمكن لكم تخرجوا لا ريزيستيفيتي دونك لا ريزيستيفيتي كتعرفوا هي المقلوب ديال سيغما دونك رو هي 1 sur سيغما دونك l'expression هي 1 sur E nu n plus P nu P donc هذه la relation générale. ok on dit dire هنايا غادي يخدموا بالنسبه للكويفر قالك هنايا موديليزي دونك هنا يمكن لكم تخرجوا كما كيبان لكم هنايا بان رو en fonction de la température en degrés C كتكون شي حاجه اللي هي لينيير دونك يمكن لك تكتب رو هي الفا فوا تي غير هنا تي خصها تكون بسيليسيوس حيت بسيليسيوس اللي كتكون لينيير و جو بونس حتى بالكيفيان تكون لينيير حيت كاينه علاقه بيناتهم غير ما غاديش يدوز من السونتر الا خدمت بالكيلفين ما نظنش انه يدوز من لوريجين او لا هذا ماشي لوريجين هذا نورمال ماشي لوريجين هنا عندك 14 ناقص 20 دونك كتخرجوا غو اون فونكسيون دو تي تحسبوا الفا ديال الكويفر الفا هي 1 sur sigma ok donc évaluer donc on a تبدلوا غير la température comparer les valeurs obtenues donc كتكومباري مع لي سيميكونديكتور الاولى كنعرفوا بان الكويفر راه كونديكتور ماشي سيميكونديكتور نورمالمون غادي تكون سيغما بالنسبه للكويفر تكون كبيره بزاف ودير واحد الكونكلوزيون. اوكي دونك هذا اكزرسيس ثاني تقريبا نفس اللعيبات حسب ان و بي. هنا شنو عطاك لا عطاك ان اي و بي اي يعني كونسونطراسيون اللي هي انترانسيك لي الكترون عطاك لا موبيليتي عطاك هنايا عندي دوباج يعني عندي ان تي دونور دو تيب دونور tous les atomes donneurs sont supposés ioniser يعني تجيني n plus na كتساوي p plus nt دونك هنا قالك حسب ليا لا كونسونطراسيون n و p دونك غادي نديرو نجبدو n و p دونك هنا بويسك عندك دونور راه ديجا درناها في الكور واحد اللعيبه رجع اللور دونك عندك هاد لوغالاسيون بعدا هي الاولى دونك الا كانت عندك بي تري انفيريور ا ان ها منين كنجبد بي ولا كانت عندك ان تري يعني كيكون فورتومون دو بي بي ولا فورتومون دو بي ان اولا كنخدم هاد العلاقه هادي. اوكي دونك جو بونس هنا اصلا ما عطينيش ان عطيني غير ان تي ما عطيليش ان ا عطيني غير ان تي
ارجعو لتحت رجعو لتحت. دونك عطيني ان تي. دونك بويسك عطيني هنا غير ان تي، يعني بحال ما عنديش دو تيب، عندي ان تي اللي هما ماجوريتير. دونك غادي نخدم بهاديك العلاقه الاولى وندير ان اي تيكال زيرو. فين هي العلاقه؟ هاد العلاقه هادي، ماشي هادي، هاد العلاقه هادي نخدم بهادي. هنا ان ا تكون كتساوي زيرو، ما عنديش. دونك بي لا دونسيتي ديال لي ترو غتكون هي ان اي او كاري مقسوم على ان تي. اوكي. وباش نخرج باش نخرج ان غنطبق هاد العلاقه. هنايا ان ا تكون كتساوي زيرو، دونك تجيني ان هي بي زائد ان تي. اوكي. دونك هادي هي السوليسيون ديال هاد ليكزارسيس. اوكي. دونك نتلاقاو فيديو واحد اخر. تشاو تشاو.